سلام تعنا هبلي كم يصنعكم خبركم تملكتنا نساعة زي مرزنا يوم حصرت زيناتاتنا باكم كنبلينا نمكتالكم أقدمنا نمسكن أورد دوق عتنبين قبل معات مسنو نزنطفو حرسوت 8 موترات وهيبنهم أم محياش منو عبرو صدرا زنطف لايفليهود زتبهال تكال جبار سناي أورد دوق عتنبين قبل معات مسنو نزنطفو 8 حرسوت نحد موترات كم زعدله أفليتو نتن موترات تركبو حرسوت تاورد بقدهم بسئنت موترات قبل معات مسنو كند تزدل توت كرخبو خم زي كقالو بمحبار بتستجبر لهم دقف بقصالة تتقمت كنكونينا زبل تسفا خمس حدرو تجاربهم متحابري اكستنشن حرشان زفرقو طبعا توردا اي تجبر اكزابير تسفاي اتحاجز تربح نت حارسوت نمرققات حاجز اي مخانو أبريهم كم مطارات بتوسخي نمسالة إصلاحات مسنو زوعل 30,000 بر نفس وكفئتهم حارسوت كم استوهبه بيرو ركب حزب المنقسم تجراي تصيبو كوبانيا لمعات معدن إيزانان يونيفرسيتي مقالن عدنا معدن قابل عليه هوت سباتن كبابن زبصحو صقمت عنان بخلت زطمته مصنعتي نمكياد حبراو سند سممعنت فريموم اتزكايد حبراو مصنعتي مس عدنات اساسيرو قابل على سبن انسساتن زبصح صقمت عنا بخلت كبابي مغحغح مريتن نمصنع مخانو تحبيرلو وصيت تمصنعتي عدنا سعيبوم قابل على سبن كبابن زبصحو زخلو غداتات نمغنزاب كم زخل يملاخت يبل صبصاب حيل ميكائيل قسسه نخال أي جزء بمربب حبريتا زوهاب مزازم فتنا 10 تخلطة كفلي نمعوات لعلي 8,000 كمبيوترات يدالو خمزلو تاقليصو وانا دايركتر قلقالوث مزانان فتنان هاجر لخ تمرتي دكتور اشتو كبده خمز قلصو نفتنا كام منغوز تقمطو 608 تمهارو اتوم 150 زخونو بمربب حبريتا نمفتان تلم 5 تحازه قليصوم كاب 23 سنه كساب 8 حمله 2017 عام تمرت نزوها فتنا مربب حبريتا لعلي 8,000 كمبيوترات يدالو خمزلو توم حلاف قليصوم كم صبصاب فانا تلفزيون نابناي وطا زينا تنسجر سراوي جرمن دحر كالعي كوينات عالم فلاماي عالم لخاو وفر 5 توهابو چانسلر اتهاجر حبيرو فلاماي عالم لخاو لوخ نزوسده سراويتهم نمغبناي نابلوتينيا زمرحو چانسلر جرمن فريدريك ميرس مس بريزيدنت اتهاجر كمز تزاراربو تغليصلو لوختو سراويت قال كيدان نيتون مفصام زبنا واصوار زعاطقه سراويتا امبرا اوروباو زوافرت جرمن كاب روسيا كمص زخل حدغان معغات ابدوبات بولندن لوتينيان كمز سفره علاو غيرالا أمريكان قال كيدان سمين أتلانتيك نيتو كتمدو زصنحت وتادراو صيتات مقناصا سعيبو وتادراو صيتات حجرات أوروبا يوسخ مهلاو زغلصت جرمن سراويتا بقع بدلاو مغبارو أملاخيتا روسيا بلعل سلاماوያን ህዝቢ ዩክሬን ተካይዶ ደብዳብ ከቢድ ብረት ደው ክተብል ዝጸውዑ ቻንስለር ጀርመን ፍሬድሪክ ሜርስ ካብ ተግባራን ተዘይተ ቆጢባ ግን ነዊሕ ርሕቀት ዝጓዓዙ ሚሳይላታ ንዩክሬን ከምትህብ ከም ዘጠንቀቁ ጸብጻብ ዶቼ ቬለ ጸሪሑ ገብረ እግዚአብሔር ኃይሉ ከም ዝጸብጸቦ ካብ 2020 ክሳብ 2024 ዓመተ ምህረት ፈረንጂ ኣብ ዓለም ልዕሊ 10.5 ሚልዮን ሰባት ከም ዝሞቱ ዓለም ለኸ ፕሮጀክት መጽናዕቲ ዕጥቃዊ ጎንፂ ኣቀማምጣን ፍጻመታትን ኣፍሊጡ ኣብ 2024 ጥራሕ 56 ጎንፅታት ምንባሮም ዘመላኸተ እቲ መጽናዕቲ ድሕሪ ካልኣይ ኩናት ዓለም ጎንፅን ኩናትን ኣብ ዝለዓለ ብርኪ ከም ዝበጽሐ ኣረጋጊጹ ካብ 2020 ክሳብ መወዳእታ 2024 ቁጽሪ ሞት ዳርጋ 10.5 ሚልዮን ከም ዝበጽሐ እቲ መጽናዕቲ ኣመላኺቱ ብደረጃ ዓለም ካብ ዝተመዝገቡ 3 ዓበይቲ ውጋት ፈልዩ ዘቐመጠት መጽናዕቲ ኣብ 2021 ኣብ ማይናማር ዝተፈጸመ ወታደራዊ ዕልዋ ኣብ 2022 ሩስያ ብልዕሊ ዩክሬን ዘካየደቶ ወራር ኣብ 2023 ዝጀመረ ኩናት እስራኤልን ሃማስን ዕላው ገይሩሎ ወያንተ ብዙነ ከም ጸብጸቦ نساعات زحرنا يوم زيناتات زازيمنا لواب قبل كده نساخم صنيحه زيناتات تلفزيون تግራይ حزو قصلت يوم سنخل